وخلاص الامر لله. ادي واحد. الحاجه الثانيه النقطه اللي انت بتقولها، هوصل معاك انه المعارضه حكمت النادي الاهلي، هوصل معاك وده وارد بنسبه كبيره. خلي بالك يعني احنا 50% 50%. ما اقدرش اقول لك انه في كفه ارجح من كفه يعني، والمجلس ائتلافي الرئيس والقصه يعني. والناس ما بتفهمنيش غلط او ما تقولش ان انا بهول يعني. عايز اقول للناس ارجعوا للي حصل لما ايوه في مصر. في مصر ما دي وجهه نظرنا فعلا، صح. ارجعوا اتكلمنا كده وشوفوا لما الاخوان اللي قعدوا طول العمر يحلموا بالكرسي وبالمكان وخدوا حكم مصر، ايه اللي حصل؟ ايه اللي حصل في البلد من اولها لاخرها؟ البلد يعني كانت داخله على حرب اهليه. دكتور لما انت تشوف الحاجات اللي اتمسكت في عرب شركس، الحته اللي قد كده دي كارثه. 3 اطنان متفجرات، مواد التي ان تي، القنابل، المتفجرات، الاحزمه الناسفه، براميل البارود، لا مصيبه سوداء. فانا خوفي الواضح انه اذا جاءت المعارضه لحكم النادي الاهلي وهتبقى في الحكم وهتعرف تشتغل بشكل جيد، هنكون اول من يمد يدنا اليها ونقول لها اهلا وسهلا هنساعدك. لكن اذا جاءت المعارضه وغالبا ما تجيء بغرض الانتقام، دايما انتقام. هو احنا شفنا وزير الرياضه السابق، وهتشوف هتعين مين، وهتشوف مين اللي هيديرها، لان هو وزير الرياضه السابق بيأيدها، وزير الرياضه الاسبق بيأيدها مع احترامي طبعا، بيأيدها. وكل الناس اللي ما كانش لهم شغل في النادي، بص كل اللي ما كانش ليه شغل في النادي الاهلي هو اللي رايح بايد. لكن النهارده انا بتكلم على فاروق جويده وعلى عصام عبد المنعم وعلى حسن المستكاوي وعلى صلاح السعدني وعلى يا اخي انا مش عارف افتكر بقيه كابتن. انا عايز اقول لحضرتك انا واثق ان اعضاء النادي الاهلي يا كابتن، النقطه دي مهمه جدا. اعضاء النادي الاهلي يا كابتن، النقطه دي مهمه جدا، خلي بالكم منها وانتبهوا ليها، لانه لم يتبقى في مصر سوى مؤسستين طبعا، الاهلي والجيش. الله يفتح عليك. والحمد لله والشكر لله الجيش فيه ذكر، فما حدش قدر يقرب من الجيش رغم كل